Double kill. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Oui الشبيبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، هذا فيديو ما والله يا خوتي نطرح سؤال على نفسي وعليكم نتوما. est-ce que خوتي صرات لك معاكم العفسة هدي ولا لا؟ لا خوتي، اكثر من 60 يوم وانا blacklist، يعني normalement الشركة غارينا يا تبند لك الحساب يا ترجع لك normal، ولكن خلتني انا في قائمة السوداء. ما فهمتش على خوتي، مع اني راني نحيت اكثر من يعني قبل رمضان خوتي، اسمها رمضان وفات، قبل رمضان راني نحيت ولعبت clean، ومع ذلك طاح blacklist، وحتى الان ما خرجت blacklist. هل تتوقعون يرجع الحساب عادي في التحديث القادم بعد تقريبا 21 ماي؟ في هذا الشهر راح تقوم شركة غارينا بتحديث اللعبة. هل تتوقعون أنه راح يتبند الحساب أو يرجع كما هو؟ وأيضا أخوتي الكرام، نقدر نلعب غير classic world مصنف، وعندي 21 نجمة، وراني نطيح ضد عكرات وهما بوتات خوتي، والله اقسم بالله هما بوتات، ولكن يلعبوا بالزيت، يعني او بي بي تعرفوا اخوتي. حاولت نخرج ما قدرتش خوتي، بصح jamais صرات العفسة تاع كاين ديما 3 شهور 3 ايام وترجع عادي ولا تبانا، ولكن شركة غارينا خلتنا حنايا معلقين، ما فهمت عليها خوتي. و par rapport زيد انا حليت compte خاوتي خلاف، راهو بلا زيت لا والو، وزاد هكاك وطاح blacklist. ما فهمتش est-ce que درك من التليفون تاعي ولا لا لا. ولكن الشيء اللي حيرني انه يعني صراحة غارينا النظام تاعها اصبح يعني blacklist اكثر، يعني اذا طحت blacklist انسى ترجع حتى للتحديث القادم، ولات هذه هي العقوبة الجديدة، وهذا يعني نادر ما تشوفه في حسابات يعني حاليا. المهم l'équipe، est-ce que نتوما صرات معاكم العفسة هذه؟ بغا في compte bot جربتي وخاوتي الزيت؟ خلينا دوكا انا راني نحيت موضوع الزيت هذا، راني نحيتو. ماشي على question طاح لي compte blacklist ولا كاين واحد الرؤوس مربعه، ما نذكرهمش بالخير، هما السبه اللي خلاو يعني هما القوادين تاع قارينا بمعنى الكلمه. المهم احنا ما نهضروش على ال côté هذا، المهم احنا نهضروا على ال côté يعني على ال blacklist هذا خوتي. المهم فهموني، يعطوني حل. درت تقرير خوتي، بعد تقرير قارينا والو، درت لي الغاء، يعني normalement كدير لك الغاء هذاك العفسة قلبك كيتحل، سما compte كيتبان officiel، surtout كنت تقولها تما حضر حسابي وهو ما تحملش حضر، انسى انسى تبعت تقرير القارينا وتسنى في روحك تريبوندي لك، راهي ما تريبوندي لك، دير لك اغلاق المذكرة هذاك direct، راهي ما تريبوندي لك مهما كانت الاسباب، مهما كنت انت. المهم l'équipe، اللي عنده خوتي حل يقولوا لنا خوتي. والله ما فهمتش، ما قدرتش حتى نسجل فيديو يعني، وكل خايفة لا تعطيني حسابات شي حوايج بانيني وما على باليش. المهم l'équipe، هذا كل شيء، راني نلعب ب serveur اخر، اذا تعرفوا خوتي serveur X Mod، راهو والله خوتي ظهر قوة بزاف. المهم l'équipe، يستنى هو لازم له انترنت قوية برك، لهذا السبب انا ما نحبش ندير فيديوهات عليه. لازم له انترنت قويه، وراه لازم لك التليفون قوي شويه، ايفون شوية يعني مريقل، على خاطر خوتي شوية في اللوبي ساعة ساعة يلاقي لي، surtout كي ندير تسجيل الشاشه، راهي مش من الفري فاير ولا من التليفون، راهي من هذا ال serveur، لانه مش ال serveur تاعنا. المهم خوتي، هذا كل شيء خوتي، اللي عنده حل يعطيونا حل خوتي. والله ما فهمنا، ما قدرنا نصوروا فيديو، ما قدرنا نديروا صناعة المحتوى، والمتابعين الكل خايفين مدوني الكونتاتهم. يعني صاحبي مد لي compte تاعو، لعبت به clean، وصلت قريب 50 نجمة، جيت باش ندير خوتي عليه فيديو، صبحت خوتي العزيز، تعرف خوتي. هو على كل حال ما هضرليش، ما هضر والو كي طاح blacklist، mais نتمنى يعني يرجع في اقرب وقت خوتي. والله معني ما درت والو، دوك l'affaire تليفون وهي رايحه، فهمتي. المهم وتحية طيبة لصحاب المربع، هما صحاب المربعات هذوك هما اللي فزدوا عليا، على بالي متاكد 100%. لهديني حبست الزيت هذا في الايفون، راه كان روعه سبحان الله، يعني كان قمه، يعني تلعب عادي في vrai vrai عادي، بصح mais المهم قوادين قارينا كتروا كتروا. المهم والعياذ بالله. المهم l'équipe، فيك سوا رجع خوتي، تحية لها خوتي، رجع لكم اقوى عقل جديد. المهم انا خوتي par rapport تطيح السبان هذاك اللي شفتو بزاف الفيديوهات تاعو يعني. ما خوتي بصراحة يعني الانسان ما يوصلش الروح لهكا شيء، تحس روحك الشغل طاح، يطيح لك شويه، يطيح لك من قيمتك، فهمتي عليا. المهم كان هذا الفيديو خوتي، اللي عنده حل خوتي يتواصل معاي، كان انستا، كان فيسبوك، كان تيك توك. المهم مرحبا بكم خوتي بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.